دور الجزائر في تعزيز الانفصال والإرهاب في إفريقيا. كشفت الأزمة الدبلوماسية بين مالي والجزائر الوجه الحقيقي لحكام هذه الأخيرة تجاه دول الجوار، إذ لم يعد خافياً على الشعب المالي وقيادته وكل مكوناته السياسية والمدنية أن الجزائر تربطها علاقات قوية بالتنظيمات الانفصالية والمنظمات الإرهابية التي تنشط في منطقة الساحل والصحراء. لقد ظلت الجزائر تتظاهر بعدم التدخل في الشؤون الداخلية للدول وأنها تدعم وحدتها الترابية، حتى انفجرت الأزمة مع دولة مالي التي أسقطت القناع عن الاستراتيجية الحقيقة التي تتبناها الجزائر والمتمثلة في دعم الانفصال والإرهاب بإفريقيا. وحده المغرب أدرك منذ عقود النزعات العدوانية لحكام الجزائر التي جسدها الدعم المتواصل لجبهة البوليساريو بالمال والسلاح والإعلام، بل وضعوا دبلوماسيتهم في خدمة عصابة البوليساريو، بحيث لا تترك مناسبة أو ملتقى دولياً أو إقليمياً حتى وإن تعلق بالبيئة أو المناخ إلا وجعلت قضية البوليساريو محور تدخلها. كما كان الهجوم الإرهابي على فندق أطلس إسني سنة 1994 الدليل القاطع على تورط حكام الجزائر في دعم الإرهاب وتوظيف العناصر الإرهابية لزعزعة استقرار دول الجوار. تعكس العلاقات الجزائرية مع دول الجوار رغبة قوية في تحقيق التكامل الإقليمي ومعالجة التحديات المشتركة. تؤثر هذه العلاقات بشكل مباشر على القضايا الانفصالية، حيث تسعى الجزائر للعب دور الوسيط والداعم للوحدة الإفريقية. ظلت السلطات المالية تتعامل مع الجزائر كدولة ترعى السلام وتحرص على تطبيق اتفاق 2015 بين التنظيمات المسلحة وحكومة مالي لإنهاء الصراع. ففي أبريل 2023 استقبل رئيس مالي ورئيس المرحلة الانتقالية العقيد أسيمي غويتا وزير الخارجية الجزائري أحمد عطاف، حيث أعربوا له عن بالغ تقديره للمساعي التي بادر بها الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون في سبيل دعم جهود التنمية في مالي. كما ثمن عالية جهوده الرامية للدفع بمسار السلم والمصالحة وتعزيز الثقة بين الأطراف المالية الموقعة على اتفاق الجزائر. ولم تتفطن سلطات مالي إلى استراتيجية حكام الجزائر الحقيقية إلا مؤخراً عقب استقبال السلطات الجزائرية لزعماء التنظيمات الانفصالية والإرهابية في مالي، فضلاً عن استقبال رئيس الجزائر للإمام ديكو والتعامل معه كزعيم سياسي معارض يملك صلاحيات البت في ملفات حساسة، متجاوزاً بذلك القيادة السياسية المالية. وقد عبرت حكومة مالي عن احتجاجها الشديد على التصرفات غير الودية الأخيرة للسلطات الجزائرية تحت ستار عملية السلام في مالي. واعتبر تحالف ييريولو الداعم للسلطة الحاكمة والمناهض للوجود الفرنسي في بلاغ لرئيس قسم التواصل تصرف حكام الجزائر من الأعمال الاستفزازية والعدائية التي قامت بها الجزائر، والخطوة الأحادية التي اتخذتها السلطات الجزائرية مع أعداء السلام تحت غطاء عملية السلام في مالي دون مالي. كما أدان البلاغ ازدواجية الجزائر التي كانت دائماً بمثابة ملجأ للإرهابيين الانفصاليين من الحزب الشيوعي السوداني وجميع أعداء السلام. احتضان الجزائر للتنظيمات الانفصالية والمنظمات الإرهابية ليس وليد اليوم، بل توجه ثابت في السياسة الجزائرية لخدمة أهدافها التوسعية التي لا تتحقق إلا باستهداف أمن ووحدة الدول المجاورة. ذلك أن الجزائر لعبت نفس الدور الداعم للتنظيمات الإرهابية، وخاصة تنظيم القاعدة الذي ظلت تحميه من الطائرات الحربية الفرنسية والأمريكية مقابل عدم مهاجمته لحقول النفط في جنوب الجزائر والاستثمارات النفطية لشركة سوناتراك الجزائرية في شمال مالي. فقد أكد نيكولا نورمان السفير الفرنسي الأسبق في مالي أن زعيم الإرهابيين إياد أغالي كان في الجزائر، وأن القوات الفرنسية كانت على علم بذلك، وأن الجزائر وفرت له العلاج بمستشفياتها بعد إصابته في غارة جوية. علاقة الجزائر بالاتحاد الأفريقي تتأثر بشكل كبير بسبب دعمها للانفصال، رغم أن هذا الدعم يمكن أن يعزز من نفوذ الجزائر في بعض الأحيان، إلا أنه يعرضها أيضاً للانتقادات
ويؤدي إلى توترات مع دول أعضاء أخرى. الجزائر تواجه تحديات في التعامل مع الإرهاب، خاصة مع دعمها للجماعات المسلحة في النيجر. هذا الدعم يعقد العلاقات الدولية ويزيد من التوترات الإقليمية، مما يؤثر على الأمن والاستقرار في المنطقة. تعد الجزائر لاعباً رئيسياً في دعم الحركات الانفصالية في إفريقيا، وهذا الدعم له جذور سياسية عميقة. تسعى الجزائر لتعزيز موقفها الإقليمي والدولي من خلال تأييد هذه الحركات، مما يعكس رغبتها في التأثير على السياسات الإفريقية وتشكيل موازين القوى. تلعب المخابرات الجزائرية دوراً حاسماً في تشكيل السياسة الخارجية للبلاد، خصوصاً تجاه قضايا الانفصال والإرهاب. تستخدم الجزائر أجهزتها الاستخباراتية لدعم بعض الجماعات في إفريقيا، مما يعزز من قدرتها على التأثير في الأحداث الإقليمية. تؤثر العلاقات بين الجزائر والجماعات الإرهابية في ليبيا على الأمن الإقليمي بشكل كبير. تساهم هذه العلاقات في تعقيد الوضع في ليبيا وتوسيع نطاق النفوذ الجزائري، مما يرفع من مستوى التوتر في المنطقة. من خلال دعمها للجماعات الانفصالية والإرهابية، تلعب الجزائر دوراً في زعزعة الاستقرار في منطقة الساحل. هذا الدعم يؤدي إلى تفاقم الصراعات ويعيق جهود السلام، مما يؤثر سلباً على الأمن والتنمية في المنطقة. الجزائر تواجه تحديات دولية متزايدة بسبب دعمها للانفصال والإرهاب. هذه السياسات تؤدي إلى عزلة محتملة في المجتمع الدولي، مما يهدد علاقاتها الخارجية ويضع تحديات أمام التعاون الدولي المستقبلي. تلعب الجزائر دوراً مؤثراً في دعم الانفصال بناء على عوامل ثقافية ودينية، حيث تستغل الروابط المشتركة لتعزيز نفوذها في مناطق النزاع، مما يؤدي إلى تغيير في الديناميكيات الاجتماعية والسياسية بتلك الدول. تواجه الجزائر تحديات دولية متزايدة بسبب دعمها للانفصال والإرهاب، مما يؤدي إلى توترات مع الدول الأخرى، وقد يؤثر سلباً على علاقاتها الدبلوماسية والاقتصادية مع العديد من الدول الفاعلة على الساحة الدولية. الدعم الجزائري للانفصال يلعب دوراً في تأثيره على الشباب والتطرف في إفريقيا، حيث يسهم في نشر الأفكار الانفصالية والمتطرفة بين الشباب، الأمر الذي قد يزيد من الاضطرابات وعدم الاستقرار في المنطقة. تسعى الجزائر إلى تعزيز دورها في دعم الديمقراطية أو الانفصال في القارة الإفريقية، حيث تحاول التأثير على السياسات والأنظمة في دول مختلفة لتحقيق أهدافها الاستراتيجية وتعزيز مكانتها الإقليمية. مستقبل السياسة الجزائرية في إفريقيا قد يشهد تحديات جديدة في ضوء دعمها للانفصال، حيث يتوجب عليها التوفيق بين أهدافها السياسية والحفاظ على علاقات جيدة مع الدول الأخرى لضمان استقرارها الإقليمي والدولي. تواجه الجزائر تحديات كبيرة في سياق علاقاتها الدولية بسبب دعم بعض الحركات الانفصالية والجماعات المسلحة، الأمر الذي قد يؤدي إلى عزلتها عن المجتمع الدولي. رغم ذلك، تسعى الجزائر لتحسين صورتها عبر التعاون الدولي والمشاركة في مبادرات السلام. تتطلب السياسة الخارجية الجزائرية إعادة تقييم دورها في إفريقيا لضمان استمرارية تأثيرها الإقليمي والدولي بشكل إيجابي. من المهم أن توازن الجزائر بين دعم تطلعات الشعوب والحفاظ على علاقات دبلوماسية مستقرة مع دول العالم.